الله يحفظكم. صلى إلى جاي سيدنا محمد، اللهم عجل علي. اهلا، سلام سلام. نموت عليكم. شعلة diamant اللي جا، شعلة diamant. الله يخطيك، اهلا. مرحبا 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 بكم. زدنا يا لاله، عرفتيني زيزي لك انا ديال مرات حاكم. بخير، الله يبارك فيك. الدراري زيزي عندكم. مرحبا عند لاله فاطمه، مرحبا عند لاله فاطمه. ديال طاليان جينا، تقولوا ما جينا، جينا عند لاله فاطمة الشريفه. انت راكم تهجموا علينا تنسوا. ان شاء الله ان شاء الله، الله الله يخطيكم. مرحبا بكم. عزيزي، كي داير؟ لاباس عليك؟ نهار كبير هذا. امان الله. الله يبارك فيك، والله الا لا نهار كبير. الله يخطيك. الله إلى جا سيدنا محمد، اللهم عجل. تبارك الله عليكم. ايوا شتي يا لاله. هادو هما الحباب والا فلا. الله العظيم، المشاهدين والحباب. هجمنا عليكم بلا نوية. طاليان، كازا. الله. والله العظيم، الله يبارك فيك، ربي يخليك. الله يخليكم. المشاهدين وعائله. وتحية كبيرة لصحاباتي في المانيا، الصديقات، شنو سميتهم؟ نسيت، الجميلات ولا شنو؟ الحمر اللب. صحاباتها اللي في المانيا. هما المتابعين. حاكم. المتابعين ديال لاله فاطمة عزيزي العفو. شتي الحب، شتي الحب اللي كيبغيوك، الحب ما كيتباع ما كيتشرى، والله العظيم الا بصح. ايوا درنا قهيوه مع هاد المتتبعين، نسيت خالتي. والله العظيم الا جليسه شحال ضحكنا. مرحبا بكم مرحبا بكم. ايوا هي خذ، مرحبا بك، والله الا. انا التفصيل غنسالي. غير سالي، بالصحة والراحة. ايوا انت يا ماما ناشطة بناسك بحبابك بمتابعاتك، تبوسك قبر النبي يخليك ليلي. الله يحفظكم كاع، اللي كيحفظ اللي كيبغي ماما كله فوق راسنا من الفوق، الله القسم، ربي يخليك. number 1. خليك ليلي، الله يحفظك، ياك يا شتي. ايوا الله يحفظكم، وحتى ماما ديما جابداكم وديما جابده مرات حبيبي، فمرات خايبة حنا هبطنا للمدينة ديما كتفكرك. ايوا كنت سمعت كتقول فيها، ما كنت انا وياها، راه هو اللي كتهضر فيها وتسمعي تخروط تخروط عليها. كتخروط الناس. كتقول له ديك اختك ديك اختك ديك، عرفتي، وديك ما كتصفوش، ما تشوفيش هاد الضحكة ما كتعيا قسما بالله اذا عزيزه وغاليه، فيها امي، فيها اختي، فيها صاحبتي. خليك ليلي، الله يحفظك. فيها لوستي. وهي فيها حماتي. مبسوطة ما عندها. اقسم بالله النهار اللي عرفاني. دابا هادو خوت، هادي اختا خوت. مرة في الشهر ما كتجيش. دابا شكون تيقوا، نعيمه ولا ناديه؟ أنا. نتيقوك انتينا. المشاهدين. ماما شنو كتقول لك نعيمه؟ انا. شنو اللي قتلك؟ شتي اش كتقول في ظهرك على مع خالتي؟ ما تخليش المشاهدين يسمعوها. ما تعقدش. يحفظك يحفظك ينجيك يخليك، ما تاخذش بيك ما تاخذ. ريحه ما نبقاش 40 عام الزواج معاهم ودايرين لي كلمة قليله. شفتي. مسكين ما كانوا كلهم. ها المعقول، شتي اللي كيكون مزيان راه كيطول والله العظيم، واللي كيبقى فيه النقير وحطاط راه تيمشي بحالو مصالح. سولي حبيبي. الجاره الجاره. التخرويضه ما صدقاتش. لا، المحبة تغلبت، صافي المحبة تغلبت، والله العظيم إلا المحبة تغلبت. هي ربي يخليكم، لا لا خطيك. صوابها. كلكم في الحق الله الا جينا. الله يحفظك. لا دابا هي لقيتهم راسها. بنات عمتي رقيه. ما نكذبش. أييه. هي من نهار مشات تخطب، من نهار مشات، نهار اللي جا عندها حكيم قال لها بغيت نخطب. قصي. ناديه، ومن بعد داك المدة دارت فيها، قالت لها وفي الحقيقة انا كان كيحسبني غادي ناخذ سميتو سميره، ساعة خديت ناديه، ما عندي ما ندير، سميرة غادي ناخذ بنت. شتي الا كان خدا سميره. لا، هذه راه روسي، هذه ما عندي معاها، ما عندها معاها. اش غنقول لكم؟ سلامتكم على هاد الجليسه مع هاد الحباب. والله العظيم الا جليسه ما كنسخاوش بها، جالسين وكنضحكوا. ايوا سلامتك. انت ما تتحبني وانا ما تنحبك. الويسات. لا لا، ولكن ها غادي كيتباسوا، ما بغيتش نصور خالتي. قلت لها شتي خدا سميره ياخذ ال top ديال ال top، جاتني اللي قالت لي. ها والله ما يبقى مع سميره. دابا حطت راجلها وجات هزاتنا وجاتنا لهنا وجات في الطاكسي. لا، وقالتها لي، قالت لي زعما لا هو سميرة number 1. مخيرة مخيرة هي دابا سميتها نعيمه. لا خطك. صافطت مع هما دو جاو وفرحنا وفرحوا، وتا هما بحال داكشي ديالكم هاكا، جينا غير نشوفوا لا فاطمة وصافي. غزالة. الله يحفظك، الله يحفظكم. ربي تيحبني وتيحبب بزاف. الخير. قلت لها عندك علاقة ربي كيحبب فيك. كلشي كيحماق عليك. ربي يخليك. يعني باليوتيوب ولا يوتيوب، الجلسة معاك غزاله، القصاره معاك ديما. غزاله. ديما. ديما. يخلي لي ولا classe ولا classe. ولا classe. ولا classe والهمه والشياكه. ايوا شنو؟ هاي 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 هاي، شتي. المشاهدين، نقول لها توريكم تصاور هاد الزمان. والله العظيم وياه. لا فاطمه، شوفوا الخرخار ديال طاليان في روما، مشيتي لروما؟ اه. روما. ايام ايام. يلا مرحبا بكم مع جغيمه داتاي، مع الجليسه مغربية غزاله. ايه، على حقها وطريقها. خصنا شي مرات تكونوا مجموعين وندخلوا نديروا فطور كامل، شي قهوه. ان شاء الله، والله العظيم ان شاء الله يا ربي. والله الا مرحبا بكم كاملين. والله العظيم. ايوا الهلا يخطي الحباب، والله العظيم. لا حتى الحباب. اللي ديال القلب. الاخلاصيين الحباب. وعندك. نهضر حتى غادي يفرق الكاس. كيخربوك، كيقول لها المشاهدين. المشاهدين كيكونوا عليها. ايوا مرحبا بكم، مرحبا بكم. معانا. الله يحفظك، الله يحفظك، الله ينجيكم. المشاهدين زادنا حنايا. راه من دخلنا وهي كتهضر على المشاهدين ديالها. ياك بعدا باش المشاهدين ديالي. رجتنا الغيرة، جاتنا الغيره. فين هي فاطمة اختي اللي كتعيط كتعيط؟ ما يمكنش دوز 3 ايام و4 ايام وما تسولش. ما تسولش دابا صافي. المشاهدين. واللي حنا كنشوفوها في اليوتيوب. واش غنقول لكم؟ واحد المشاهدين خليهم لي ربي. والله الا وواحد الراحة ملي كدير التليفون، قسما بالله الا عرفتي بحال اللي كنلقاها بحال اللي مشات عند طبيب نفسي، الا مرتاحه، والله العظيم. ملي كتهضر كترتاح. كترتاح. المشاهدين، نقول تعاودكم قصص عندها ما تعاود. وراها قالوا لها شحال من الناس. ولا عاودت لكم قصتي انا اللي كتقولي كنضحك. عطيتي. الا سمعتي قصتي انا بغات تعاود. يعني راه بغيت نعاودها. ومرأة نعمة المرأة، تبارك الله، بالوليدات صغيورين. ربات يتامى صغار وهي عندها 26 عام. ما كملناش 25 عام، راجل الله يرحمه خلى وليد عنده برافو عليها مسكينه، والله الا برافو عليها. دابا الوليد راه عنده 31. تبارك الله. والوليد عزالة الاخر غزالي. 28. وجدهم وجداتهم خداو له فلوس. كلشي مشى، باش ما تثيقوش. رزقهم. بعدا غنقول غير واحد الوصية للرجال، الرجال اللي كيكونوا دايرين كلشي في يد والديهم. انا راجلي الله يرحمه كان، حنا كنا مازالين صغار، كنت عندي 18 عام، المهم مي مات كنت عندي 25 عام، كان كلشي عند والديه كلشي، وانا يعني الصغير ويعني ما غيجيبليش الله بان راجلي غيموت وما على باليش، وولدي راجلي كنقول راه مرضي والديه، يعني هذاك الشيء كنت باغية. النهار اللي مات. خداو لنا الورث ديالنا وخداو لنا كل شيء. قال لك ما وحرموها من الثمن ديالها. كل شيء، ما خديت والو. انا كنت باغية ندعي. ولاني مع ربي وأنا راه ما كاينش المسامح. خرجوها حيت اليتامى بالبيت ديالي. ورزيق ديال باهم وحرموك لا يعني منهم. ما عايشاش في المغرب. الا كنت عايشه في المغرب يعني كتكرفس غنتكرفس جاب الله عايشه في اوروبا. وماما تصوروا راجلي مات دابا هادي 22 23 عام، وديما كان ملي كنجبد كنقول لها نمشي نديكلاري بهم، كتقول لي بنتي السخط ورده تديكلاري بهم. يعني طيبة. اش غنقول لكم، قصة طويلة خصها كرفستها تعاودها شوية. لكم. طيبة قولوا هي غتعرف تعاودها. والله لا العظيم. بنتي والقصه عاودها لهم. نعاودها لكم. العبرة. العبرة الناس للراجل اللي ما يعني كيكون داير كلشي في يدو على الموت. ها هي دابا انا مول طبعا بغى ربي يسمح لهم بينهم وبين الله. يعني شنو بغيت، ما كانش كان يعني ما كناش كنقولوا بان راجلي مات عنده 29 عام 29 باش غيموت وغي يعني داير داكشي في والديه. mais مات دابا يعني ولادي خرجوا zéro يعني دابا درهم. صاحبهم الله يرحمه. المشكل قالوا لها يعني حيت المراة كانت صغيرة، كانت وعدوني صغيرة، أنا. خافوا لا تمشي تتزوج ويمشي لهم زعما زعما الراجل. الراجل كلشي خوتي كلهم قالوا لك حقهم زعما على قالوا لها ولد ولدهم. قالوا لها ملي غيديروا 18 عام يا سن الرشد يعطي الوليدات. دابا ما ولدي 18 عام الكبير قالت لا تيدير تاع عمر. ودابا حنا عطيناهم الحق، درنا في ختنا وقلنا لها شوف عندهم الحق، صبري راه تكواو في كبتهم وانت صغيرة زعما المشاعر عندك ديالهم 26 عام راكي غتشوفي حياتك القدام. ولاني دابا من كبروا راهم دابا يعرفوهم. هي ما كتسالوا والو. 14 من بعد 14 عام عاد تزوجت. يعني بعد 14 عام وهي في تماره. تماره قاصه تبارك الله. كنسمح في ولادي في 5 الصباح كنمشي كندير ال ménage انا يعني ال ménage اوروبا كنفتخر. انسان ايه كيخدم حلال والله الا. وكنخلي الولاد الصغار بجوج بيهم، وما كاين لا التليفون ديك الساعات يعني مازال ما كاينش. ولادي صغار كنسمح فيهم ونمشي نخدم، كنجي باش عاد نديهم للمدرسة. يعني الحمد لله هما دابا تبارك الله ولاو شباب ما يكونوا وليداتكم ديارهم ودياماندين ودياماندين كنشوفهم ما شاء الله. فدالي الحمد لله. لا ربي غيزيد يفديلك، غيزيد يفديلك. مساكن انا تصابيت في اوروبا. بالنسبة لوحده تكون عايشه هنا في المغرب ويوقع لها نفس الشيء اللي وقع لي انا ولا دارت والحما من حياة عندها تكرفاس تكرفاس تكرفاس. واحد يرد البال، يعني يرد البال. قصة العبرة يعني بصح. اللي عنده الوليدات يضرب حساب حتى ديك الولاد. راه ملي كيموت الراجل راه ما كيعقلوا لا على ولاد. انا عمتهم راه تكون كتفرج ولا نتمنى تكون كتشوف هذا الشيء. عمتهم من النهار اللي مات باهم واخا كيمشيو يقلبوا عليها كتدير مسها ما كايناش في الدار هي كاع، واقيلا كتخاف تعطيهم ديك 100 درهم ولا قلبوا عليها جوج ولا لا يحوجهم لشي حد. الحمد لله اللي رقاوك انتينا تبارك الله مراة مناضله والصلاة على النبي عليك، كبرتيهم وقريتيهم وكسيتيهم وهكا كيشعلوا ما شاء الله عليهم والله يعاونك عليهم. الحمد لله راه شوف ربي كيعوض والله العظيم. اش غنقول لكم، دايرة بخلق الله، دايرة فوق راسها يعني ماشي فوق راسها يعني ربي عوضو خير. لا الحمد لله، لا الحمد لله ربي كبير. راجل الله يرحمه كان اطيب خلق الله مسكين يعني صراحة الله يرحمه ويوسع عليه. ايوا مع الاسف كي قال هذاك قصة طويلة عند الله انا بغيت نعاودها لكم oui ان شاء الله والله العظيم ان شاء الله غير باش الواحد العبرة ياخذ عبره وينتبه، و surtout اللي عندهم الوليدات كيمشيو فتارات. ايوا بصحتكم وراحتكم. شدوني بالهضره ما غناكلش يا المشاهدين. انت لا جالسة كتاكلي جنابك ويلي استغفر الله. يا ربي امين وبالصحه والراحة. لا خطي الحباب والعبرة، سمعوا انسان يسمع اللي مجرب باش الواحد ينتبه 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 اللي عنده الوليدات. ايوا خليناكم على خير. جينا نعمروا قلب لاله فاطمة باش ينوسوها حتى هي مسكينه. كنشوف كلشي راه عايش في المشاكل. ولا فعلا وقالوا لها عاودي لنا حتى على المرض با كي بداه. واحد المتتبعه قالت لها عافاك راه جوج مرات اللي كتكتب لي les commentaires باش نعرف انا حيت شي واحد بادي هاد المرض ونعرف شنو ان شاء الله. يا ربي انا غير مني انا بزاف ديال صحاباتي اللي كانوا عايشين معايا كلهم داروا attention هاد الشيء. لا الواحد الله يستر رجالهم شافوا هاد اللي وقعت فيه انايا. وما يعني داروا حساباتهم. صح كاين الانسان. ايوا اش غنقول لكم، لا حول الله ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ماشي مشكل، بالعكس الواحد كيستافد. صح. ايوا خليناكم على خير وتهلاو في راسكم، الله يحفظكم. وفيديو هذا غزال هذا الناس، السلام عليكم. وييه والله العظيم شي جلسه بوحدها. ايوا ناخذ كويس داتاي وبسلامه عليكم وخليناكم على خير وتبارك الله عليكم و bye bye. غتقولي شي حاجة؟ نعطيهم.